السلام عليكم إخواني. تخيلوا معايا في دولة الغاز والبترول الجزائر، الدولة العظمى، القوة الضاربة، كاين مواطن عايش عيشة هذا. تخيلوا معايا عايش عيشة الكلب، كيقولها بعظمة اللسان ديالو، ماشي انا اللي قلتها، هو اللي قالها. هو كيوصف الحالة المعيشية ديالو، كيوصف حالته، قال لك انا عايشين عيشة الكلب. تخيلوا معايا، شاهدوا الفيديو. مع من راك ساكن هنا؟ هنا غير انا والعجوز. عندي البنات تاعي متزوجين، jamais باش يجوا يباتوا عندي هنايا. والله غير من اللي زوجوا، وحده عندها 5، وحده عندها 6، ما كاش اللي جات باتت عندي. ها هي ليك الدار تاعي، جوز تفضل. هذا ما كان، هذه هي البيت اللي عندي. الحاج هذا وين تسكن غير هكذا؟ هذا البيت اللي عندي كوزينه من هي طايحة اكثر من هذه، وطاحت لي، شوف طاحت لي في 2024، لا في 2003 طاحت في الزلزلة هذيك، وزادت وقيله ضربت عامين وزادت طاحت، وعام الاول ثاني زادت طاحت، والسنة هي زادت طاحت. شكون يرقد هنا وشكون؟ انا نرقد هنا دوكا كيما يسمى مدام. انا نرقد هنا، كي تكون هي هنا هي ترقد هنا وانا نرقد هنا. والان المدام وين راهي؟ المدام هي قاعدة عند اختها ليها، هي قاعدة عند اختها، ما لقاتش وين تروح، ما عندهاش. هذه هي، انا هذه هي الدار تاعي هنا. وشوف نزيد نوريك حاجة، الا كاش واحد يسكن في بلاصة كيما هذه. روكارا راك تشوف. ها مشكل هنا الحاج، ها مشكل. هاك تشوف وليدي، الا كاش واحد يسكن في الدار هذه، ولا الا عنده كاش كلب ولا قط يسكنوا في الدار هذه وما يغيروش، يقول لي الشافه تاع الدايرة. سمعتوه كيعيش في مكان يقدر كيعيش فيه الكلب والقط. تخيلوا معايا. الله يكون في عونكم خاوتي الجزائري، الله يكون في عونكم. صراحة حالتكم تصعب، والله تصعب على الكافر كما كيقولوا المصريين. كملوا. كي طاحت لي الدار كتبت لها demande d'audience، ديتو لها للدايره باش تعيط لي وتسالني وتشوف الوضعية نتاعي، ما عيطت لي ما شافتني. وهذه عندي 4 خطرات وهي طيح هذه. انا عييت ونضريت وراني مريض، سمعت عندي سكر، عندي la prostate، وعندي l'hernie، راني مريض مطبطب قاعدتي، كان في عمري 80 سنة، ما قدرتش نزيد في الدنيا هذه. انا نضريت بالبزاف. عيالي البارح نهضر معاها وهي تبكي، نهضر معاها عيالي وهي تبكي، قالت لي شحال نقعد في دار الناس انا، قالت لي pourtant عند اختها، قالت لي بصح ما تنفعنيش كيما داري، قالت لي. ها شوف ال plafond تاعها كيفاه داير. هذه هي دركا الا ما عندناش حق باه ندو السكنة ونروحو نسكنو كيما حنا كيما الناس. هادو الجيران. بالك الحاج، بالك تشوف، بالك تشوف الحاج. ها حنا كاين 7 جيران هنا ما ينجموش يرحلوهم.